حبيبتي مش بيقولوا في المثل بين البايع والشاري يفتح الله؟ ايوه يا بامبا. امال ليه بقى يا اخويا غاويين يتعبوني وينهدوا فيا؟ ينهدوا فيكي ازاي؟ حصل ايه يا بامبا؟ احكي لك يا اخويا. ايوه احكي لي. انت بقى طبعا مش خافي عليك، احنا ساكنين فين؟ في اخر دور. وانا اسم الله عليك خلاص ما بقاش فيا صحه للطلوع والنزول. امبارح بقى يا حبيبي انا واقفه في التراسينه لقيت الراجل بتاع القوطه فايت، رحت نادها له. ايوه يا ست. اطلع يا اخويا يسترها معاك. القطه بالتسعيره يا ست. عارفه يا اخويا عارفه، اطلع. وطلع يا اخويا الست ادوار، وعبال ما وصل كان عرقه بقى مرقه ونفسه بقى مكروش، وقال لي يا سلام على السلالم، يا سلام سلم. السلم بتاعكوا عالي قوي يا ست هاني. معلش يا اخويا معلش، ما هم بيقولوا الرزق يحب الخفيه. ايوه عايزه قوطه قد ايه يا ست؟ اسم الله عليك وريني قبله يا اخويا. ايه ده؟ ودي قوطه دي؟ هي انت بتسميه دي قوطه؟ لا لا دي خضره. اتفضلي، ادي قوطه حمراء. ايه دي؟ لا يا اخويا دي مفعصه. اتفضلي، ادي قوطه ناشفه. حلوه قوي دي من ايدك. والكيلو بكام بقى يا اخويا؟ ما قلنا بالتسعيره. لا لا يا اخويا شوف بقى، انا هاخدها ب7 بس. زي بعض يا ست. عاوزه قد ايه؟ خلاص يا اخويا اتفقنا، هاخدها ب7. ابقى فوت علينا بقى بكره. نعم افوت عليكم بكره. يا اخويا ان شاء الله. اصل احنا بقى مش عاوزين النهارده اصلنا النهارده طابخين عدس. امال بتنتهيلي ليه وتطلعيني 6 ادوار ليه؟ بسيطه يا اخويا. بسيطه ازاي؟ انتوا ما عندكمش رحمه. ونزل يا اخويا وهو عمال يبرطم، ما تفهمش ليه. يعني كان عايزني اشتري القوطه النهارده وانا عاوزه اطبخ بيها بكره، مش برضو الواجب اخدها طازه احسن يا ابو سيد؟ ما دمتي مش عايزه قوطه النهارده يا بامبا، تطلعي راجل واقع، تطلعي راجل التعبان ده 6 ادوار ليه؟ ليه؟ في حاجه لما تستني لبكره؟ يا اختي يعني حرام اسال واطمن عن سعر القوطه يا ابو سيد؟ اطمني بكره يا ستي.